لك صحي أنا ليش بخترع لي شي اختراع بفيد هالبلد فيه؟ شو أينشتاين أحسن مني؟ لازم ولد طاقة من لا شيء. هلق أنا بزماناتي خدت درس عن الطاقة، الطاقة تساوي الوزن ضرب سرعة الضوء، وضوء عندي وأوزان عندي، ليش ببلش بالمشروع مباشر فيه؟ خليني قوم اشتغل أحسن شي. طبعا بعد قيامي بتحليل المكونات وتحديد الكميات اكتشفت انه انا لازمني قهوة ومتي وحامض ليمون وسكر وكانوكس وكرمل. طبعا انا مفكر قيل مفكر اكتشفت انه لازم سميها للتجربة باسم علمي لحتى يصير مع الوقت يتدرس بالكتب، فطلع معي اسم اوسكار لا تضلك محتار. طبعا انا ما اشتغل اكتشفت انه قصتني مادة هي اسمها هيبوكسان بروبان الحديد، فاضطريت اني اعوضها بمادة وما لقيت غير هالعلبة الدواء هذه. طبعا ما بعرف شو اسمها ولكن عرفت انه انا محتاجها. طبعا بلشت خلط بهالمكونات وهلا ما ضل عندي غير العلبة اللي ما بعرف شو اسمها. وهون كنت متخيل انه الصحافة والاعلام كله رح يجي ويلف حوالي البيت، وانا ما اتخيل حالي ما اخذ جائزة نوبل.